انا يمكن مقلق منك في برنامج عادي جدا، لانك بغيتي دير السخرية وما عرفتيش دير السخريه، ماشي بحال هكا كنديروها، وما كنتجرؤوش على الرموز ديال اي بلد كيف ما كان. هذا من جهة. من جهة اخرى كنت كنتمنى الجرأة ديالكم تكون جرأه رائعة، لو انك درتي دمية ديال شنقريحه ولا ديال تبون الرئيس ديالكم، يعني كان ممكن انكم تبداو بالقضايا ديالكم، قضايا شائكة جدا تناقشوها في البلاطو قبل ما تناقشوا القضايا ديالنا. انا بغي عندي سؤال. انا في هذا البلاطو ديالكم اليوم كنقول لكم: فينا هو الرئيس اللي كبر في المغرب واللي تكون في المغرب واللي عندنا على كل حال خاصنا نسولوا عليه؟ هذه عامين ما شفناه. فينا هو بوتفليقه؟ يلا دوي، فينا هو؟ دوي دوي دوي، انت دوي، يلا دوي انت. ها حدقه في البنات 30 عام، دوي يلا، فينا هو بوتفليقه؟ ها علاش 84 عام ورئيس ديالكم كيداوى في الالمان سينا مع دورتموند؟ خاص هادشي دويو عليه. جيو دويو في بلاطو، ناقشوا. علاش كتجيو ديروا تحداقوا فينا حنا؟ دويو على داكشي ديالكم. واش حنا قلنا لكم شي حاجة؟ لا، سمحوا لي، سمحوا لي، الحليب، سمحوا لي. اذا انا حبيت اولا نعرف شكون هي الدولة وشكون هي الاداره. بالفعل الدولة كيكون عندها مؤسسات تشريعية وقانونيه بحال المغرب كمثال، وكاين اللي كتكون عندها مؤسسات عسكرية قمعيه بحالكم انتم. خلوني نحكي لكم هذا. واحد ما تفق لك. اسمع داوي، حتى خلينا لانك انت في 13 سنة جمعت فلوس، خلينا نروحوا نجمعوا شوية فلوس، حنا نروحوا للاشهار ثم نعود. لا، انت حامض حامض استاذ. لا لا لا، بعيد بعيد. لا، ما كان ما اسئلتك تافهة للاسف الشديد. حتى داك التريكو اللي لابس مصايب عندنا في المغرب. لا، ما يمكنش استاذ. لا، انا جيت عندك قبل، تواضعت وجيت برنامج عادي جدا عندك، ما يمكنش نقبل بهذا الشيء. عفوا، خذ انت البنانه، بنانه. شروق. معكم شروق شلواتي. لا لا، ماشي هذه، انا الشروق. انتم شفتوا تهراج، راه حنا مالين.